السلام عليكم، والله يمسيكم بالخير ويبارك فيكم، وفقنا الله وياكم ويحب يرضى. أما بعد، أسأل الله منه وكرمه أن يوفقنا وياكم جميع مسلم وننفع بما نقول. يعني الحين احنا دخلنا على موسم يعني تشغيل الأجهزة سواء فري أو كراوين، قريب يعني بإذن الله كراوين، ولكن الحين الفري يعني. وفي من الناس يعني ماني عارف شنو يعني وضعهم، ماخذين الأمر هين وماخذين الأمر إنه عادي، ولا يعني مستحى، ولا يعني ممكن أوجيه تواجه. يعني يجي يمر الجهاز يفر على جهاز الناس، لا شاف الجهاز بالخلا مرة وفر عليه، وإذا عنده شيء رماه. ما يصير أوجيه ترى التواجه، يعني لربما تصدف يجي صاحب الجهاز تبي تقول يعني ممكن الأغلبية عذره والله ما أدري حسب الجهاز. أنا ممكن ترى هذا أمر ما يجوز الشرع. تدري ليش ما يجوز؟ لأنك تعديت على حق غيرك، سواء بالكراوين أو شو اسمه هذا، أعوذ بالله من الرجيم، أو الفري. ولكن أحد الأخوان عسى الله يحفظه يعني اليوم مصور بسنابه، أبو حامد الكندري عسى الله يحفظه، يعني جاي فار يعني على جهازه ويل سيارة جديد، يعني واضح. أنا شفته حتى بسنابه يعني. حبيت أتكلم بالموضوع هذا عشان ننبه الناس اللي ماخذ الأمر هين. يا أخوان ترى كله يعني ريش، كله شيء ما يسوى. الواحد شيء من هالدنيا هذه غير السمعة الطيبة بإذن الله. تبي طروك قالوا والكوبة عسى الله لا يجيبه. العايل ترى ما حد يبيه، العايل ما حد يبيه ولا حد يمشي معاه، لأن مشيك معاه ما يشرف. هذا إنسان يفشل بالعربة الفصيح، هذا إنسان بالعربة الفصيح لا جيت للناس ترى ما يمشي معاه إلا اللي نفسه. سبحان الله يموت، يعني النظيف ما يمشي مع اللي ما هو نظيف. وهذا أمر ترى يعني يطلع عليك بعدين. لا تأخذ الأمر عادي وأمر هين وأمر يعني عادي الأمر طيبة وجهاز مريته عادي. لا حبيبي، احسب حساب كثر ما تقدر في الدنيا هذه انك تصنع الخير واحد، وانك تطلع بسمعة طيبة بإذن الله. لأن واحد ما يدري متى يغادر هذا الدنيا. خلى يذكروني عسى الله يرحمه، عسى الله يغفر له. غصب ترى الطيب يغصب الناس تمدحك غصبا عنهم. تدري ليه؟ لا ما لقوا منك إلا كل طيب. فالطيب يعني ينفع في وجوه الكريمين، ولا الردي مهما يعني نسأل الله السلامة ما في أي فائدة. عسى الله يرفع عنا البلاء ووفقنا وياكم جميع مسلم، ولا يبتلينا هذا البلاء يعني، ويهدي جميع مسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.